المعاصرين وجميع الكليات تيقريو التاريخ. شنو التاريخ تيقريو؟ لولا كتاب بحال الكتاب ديال التاريخ ديال مولاي عبد الرحمن بن زيدان ما عندناش. مشكلتنا في العالم الثالث ان ماضينا ماشي في يدينا، ماضينا كتبوه الاخرين، الغرب كاتبوه، وملي تنقراو عليه تنقراو بالعيون الاخرين. اذا حنا عندنا خصنا بعدا نستدركوا الماضي ديالنا، حاضرنا ما نحضروش فيه. حنا مستعمرين ومستعمرين اكثر من اللي كنا من قبل، وغادي نوري لكم شنو المعنى ديالها، بان اليوم سنة 93 المغرب هذه المدينة مكناس مستعمرة اكثر من اللي كانت عام 53. واستعمار حقيقي. اذا الحاضر ديالنا ما كانش، مستقبلنا مرهون، مستقبلنا كله ليس هنالك مغربي واحد عنده دراسة او قيم مسؤوليته للمستقبل، الا اللي تيستعمل المستقبل بطريقة اجرام، وهو باش يتهرب من الحاضر. يقول في عام 2000 غتكون عندنا قدا وقدا من فرش في السبيطارات. شمن دراسة درتي؟ شمن ترتيب درتي لها؟ شمن تكوين؟ شمن ميزانية؟ تجي وتقول هذاك ديموغاجين. هذه هي الديموغاجيه، الديماغوجيه. المستقبل والدراسات المستقبلية شيء جدي، ماشي التلاعب فقط الحملات الانتخابية اللي غندير لكم وغندير لكم. اذا حتى المستقبل ديالنا الواحد اللي درسو فرنسا دارسه المستقبل ديالنا وعندها مخطه له المشاهد ديالها، اسبانيا دارسه المستقبل ديالنا في الحوت وغيره دار له المشاهد ديالها، امريكا دارسه المستقبل ديالنا. واهم شيء حنا اللي مستعمرنا واللي دخلنا الفم السبع، وهي البنك الدولي وصندوق النقد اللي تيتحكم في هذه البلاد اكثر من اي مسؤول كما كان في هذه البلاد. اذا شنو بيدينا؟ الماضي ديالنا ماشي ديالنا، خصنا نخدموا ثلاثة المرات، خصنا نمشيو الماضي ديالنا شنو هو، خصنا نشوفوا كيف نتحركوا في الحاضر ديالنا، خصنا نفكروا في المستقبل ديالنا. هذه ثلاثة الامورات في ان واحد صعيبة جدا، ولكن الثلاثة مرتبطين. كيف غادي يمكن لك تدرس المستقبل ديالك؟ كيف غادي يمكن تقول انا لين غادي لا عرفتي ما عرفتيش منين نجي؟ وكيف غادي يمكن تقرر لين تمشي الى في الوقت اللي هو حاضي قدامك جوج البوليسيه حاضين لك من الغرب تيقول لك هذا ما تتحركش من هنا، ها فين خصك تمشي هكذا ولا مشيتي بحالك؟ كيف غادي يمكن تتبع؟ كيف بغيتي الاطباء ديالنا والمهندسين ديالنا اللي تيجيو تيجلسوا على راسهم، واللي تيدخل في البيع والشراء، واللي تيعمل مشاريع، واللي تيولي مندوب تيتقدم للانتخابات، واللي كيف بغيتي يتبع هذه المعرفة ويبقى عالم ولا يبقى طبيب؟ تيولي خطير، لان ما متبعش الواقع. تيولي خطير. الطبيب اللي ما كل عام ما تيرجعش على الاقل شهر يعرف الواقع، خطير على الانسانية. وتتكلم صراحة، مهندس اللي ما عرفش كيف التطورات الاخيرة خطير. مهندس اللي تيبقى لي مدير عام او PDG في شركة 10 سنين انتهى عمره، ما يبقاش يقول لي مهندس. وحتى يحارب المهندس الحقيقي اللي عاد خرج وعنده 30 عام، لان عنده مركب تعرف اكثر منه. اذا تيحاربوا باش يمشي لعام ويرجع للخارج، والحمد لله على الخارج.